بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد رسولك الهادي الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناتي على خطى العارفين بالله. في هذه الحلقة إن شاء الله سأجيبكم على سؤال يتردد علي كثيرا في الخاص، وكثير من المتابعين يطرحون هذا السؤال: هل الولي يعرف أنه بلغ مقام الولاية أم لا يعرف؟ فتابعوا معي لتفهموا أكثر. مسألة معرفة الولي الصالح لمقام ولايته هي من المسائل الدقيقة التي اختلف فيها العديد من أهل التصوف والعلماء، ويمكن تلخيص الجواب على النحو التالي: فكثير من الأولياء الصالحين لا يشعرون بأنفسهم أنهم وصلوا إلى مقام الولاية بسبب اشتغالهم بالله سبحانه وتعالى وانشغالهم عن مراقبة أحوالهم. ومن علامات الولاية الحقيقية عدم الالتفات إلى المقامات والكرامات لخوفهم من الرياء والعجب، كما قال الإمام الجنيد رحمة الله ورضوانه عليه: الولي من لا تراه ولا ترى له حالا، أي أنه مستغرق في الله لا يلتفت إلى نفسه. وهناك أيضا بعض الأولياء الذين يعرفون أنهم قد بلغوا مقام الولاية، فبعض الأولياء قد يعلمهم الله سبحانه وتعالى بمقامهم من خلال الكشف الرباني أو الإلهام، لكن هذا العلم يكون مصحوبا بالتواضع والخوف من العجب. وكما ورد عن بعض الصالحين مثل أبي يزيد البسطامي أو عبد القادر الجيلاني رحمة الله ورضوانه عليهما كلمات تدل على معرفتهم بمقامهم، لكنها كانت بقصد الشكر لله سبحانه وتعالى أو التوجيه الشرعي. والأصل إخوتي في الله أن الولي الحقيقي لا يظهر ولايته ولا يتحدث عنها، وإن عرفها بقلبه فإنه يخفيها خوفا من الفتنة. ومن ادعى الولاية بلسانه دون دليل شرعي فإنه يرد قوله إلا إن ظهرت عليه علامات الصلاح والتقوى. وقد قال ابن عطاء الله السكندري رحمة الله ورضوانه عليه: من اطلع على سر القدر اطلاعا صحيحا زال عنه التعجب من وجود الحوادث، فكذلك الولي قد يعلم ولكن لا يتعجب. وقال ابن تيمية رحمة الله ورضوانه عليه: أكابر الأولياء لا يعرفون أنفسهم بذلك لكمال تواضعهم. والحاصل أن المعرفة تختلف بحال الولي، لكن الأدب مع الله سبحانه وتعالى يقتضي الإخفاء والاستغناء عن التصريح بذلك. وهناك العديد من أقوال علمائنا وأكابر مشايخنا في هذه المسألة حول معرفة الولي لمقامه، وتختلف الآراء بحسب المنظور الصوفي والشرعي لكل واحد. وساخترت لكم هذه الأقوال التي تؤكد أن الولي قد يعرف ولايته. قد قال ابن عربي في الفتوحات المكية: الولي يعرف أنه ولي ولكن لا يعتز بهذا المقام لأنه يراه فضلا من الله لا اكتسابا منه. ويقول أيضا: العارف لا يجهل مقامه لكنه لا يرى له فيه استحقاقا. أما الإمام أبو طالب المكي فيقول في قوت القلوب: إذا صار العبد وليا لله أطلعه الله على بعض أسراره فيعرف منزلته ولكن يخفيها عن الخلق. أما الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره يقول في كتابه الفتح الرباني: الولي يعلم أنه ولي لكن علمه هذا لا يزيده إلا خضوعا لله وخوفا من التقصير. وهناك أيضا أقوال تشير إلى أن الولي قد لا يعرف ولايته، كما يقول الإمام الجنيد البغدادي:
الولي من لا تراه ولا ترى له حالا، لأنه مستغرق في محبة الله، فلا يلتفت إلى نفسه ولا إلى مقامه. وقول أيضا سفيان الثوري رحمة الله ورضوانه عليه: لو علمت أن الله قبل مني تسبيحة واحدة لما باليت بالدنيا، فكيف بمن يدعي الولاية؟ وفي مقولته هذه إشارة إلى أن الولي الحقيقي لا يدعي ولا يعرف مقامه يقينا. أما ابن تيمية رحمة الله ورضوانه عليه فيقول في مجموع الفتاوي: أكابر الأولياء لا يعرفون أنفسهم بذلك، لأنهم في غاية التواضع والانشغال بالله عن مراقبة أحوالهم. وهناك أقوال أخرى لمشايخ من الأكابر تجمع بين الأمرين. فمثلا أبو حامد الغزالي رحمة الله ورضوانه عليه يقول في كتاب إحياء علوم الدين: قد يعلم الولي أنه ولي، ولكن لا يثق بهذا العلم لخوفه من الاغترار، فالعلم بالولاية قد يكون من جملة الامتحانات. أما الإمام الشعراني رحمة الله ورضوانه عليه فيقول في الطبقات الكبرى: الولي قد يعلم ولايته إذا أطلعه الله عليها، لكنه يخفيها، وإذا جهلت عليه كان ذلك أكمل لحاله. وهناك أيضا أقوال تحذر من الادعاء كقول ذي النون المصري: من قال أنا ولي فهو جاهل، ومن اعتقد أنه ولي دون قول فهو أعلم. أما ابن عقيل الحلبلي رحمة الله ورضوانه عليه فيقول: الولاية ليست بالدعوة بل بالاتباع والاستقامة، فمن ادعاها فقد أفسدها. وخلاصة القول إخوتي في الله لجواب على هذا السؤال، فالقول الأول أن الولي قد يعرف ولايته بإلهام أو كشف من الله سبحانه وتعالى، لكنه لا يفتخر بها ولا يظهرها. والقول الثاني يقول أن الولي لا يعرف مقامه لأنه منشغل بالله عن مراقبة نفسه. ولا يجوز للعبد الجزم بولايته، لأن ذلك من الغيب الذي لا يعلم إلا بوحي أو إخبار صادق من الله عز وجل. والأولى للعبد أن يشغل نفسه بالاستقامة على الطاعة والإخلاص لله، فإن حصلت له الولاية من دون علمه فهذا هو الأكمل. وكما قال بعض العارفين: كن وليا لله ولا تبالي ألا تعرف، ولا تطلب أن تعرف، فإن في طلبك المعرفة فسادا. كانت هذه هي حلقتنا لهذا اليوم. فضلت أن أجيبكم على هذا السؤال في هذه الحلقة حتى يستفيد باقي المتابعين. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يتجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله.